السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ النهاردة جايبه لكم ريفيو عن الايلاينر. بس الايلاينر القلم اللي هو اللي تستخدميه بكل سهولة، طبعا باختلاف النوع. هو انا دلوقتي جربت نوعين. النوعين بصراحة جامدين. لو انت اول مرة تحطي ايلاينر هتعرفي تظبطيه قوي قوي بيهم، عامة بالقلم اكتر من الفرشة. آم، سهلين، بيقعدوا فترة طويلة، يعني ممكن يقعدوا معاكي اليوم كله. انا جربت نوعين. اول نوع اسمه سمايل سوبر سلام. النوع ده يمكن معايا من شهر 8 تقريبا او 7، حاجة زي كده. وهو عامة اللي يعرف او اللي عنده ايلاينر قلم، هو فيه بيبقى من ناحيتين حاجة كده زي بتتعمل على الايد او اي مكان يعني انت عايزاه. والناحية التانية الايلاينر عادي، هو بيبقى شكله كده اهو. قلم عادي يا جدعان. سوري يا جماعة يعني. آه، زي كده بالظبط، تمام. هو النوع ده قاعد معايا لحد دلوقتي، حقيقي حقيقي حلو قوي. يمكن بروح الجامعة يمكن من 7 الصبح، يمكن ببقى حطاه بيفضل قاعد لحد ما انام 12 حاجة زي كده. ومع العلم اكيد طبعا بتوضى وبغسل وشي وكل حاجة. فده نوع حلو. آم، النوع التاني اللي انا جربته ويمكن احلى من الاولاني بكتير، اسمه كيس بيوتي. مش عارفة الاسم ظاهر عن اهو، تمام كده الاسم واضح. اسمه كيس بيوتي. ده يجنن. لونه زاهي عن النوع التاني، زاهي قوي يعني، تحسيه اسود اسود. برضو نفس الشكل طبعا ونفس الطريقة من ناحيتين، ناحية اهو اللي هو الايلاينر اهو، قلم زي القلم العادي اهو. آم، طبعا نفس طريقة الاستخدام، كأنك بترسمي خط بقلم، سهلة جدا، مش محتاجة ان الفرشة تلخبط منك، الفرشة نعمل سهل. سهل يا جماعة. أم بس والناحية التانية نفس الكلام في ده اللي هو زي الطباعة دي. طبعا انا بس بفضل القلم جدا، وبيقعد، في ناس بتقول الفرشة بتقعد اكتر. لا، القلم بيقعد اكتر، لان الفرشة انت لو فضلت تقفلي فيها وتفتحي، او اللي هي الريشة دي هتنشف معاكي، او الايلاينر اللي من جوه هينشف. لكن ده مش هينشف، احنا عمرنا شفنا قلم بينشف يعني. بس ده كان فيديو النهاردة. واستنى ان شاء الله فيديوهات تانية جاية كتير. بعتذر مرة كمان عن التقصير، بس بجد منفوخة في الامتحانات. اشوفكم على خير ان شاء الله الفيديو جاي. السلام عليكم.